انتم اللي راكم تضلوا تعايروا فيه وراكم باين طيحوه وبان لكم باللي خامج وبان لكم باللي دار ودار ودار. غادي نقول لكم هذا الحاجة، شفتوا الشواكر تاع العرب تاع تيك توك اللي يضلوا يقصحوا نهضروا، هذا دخل لنا direct، هذا هو. شفتوا الشواكر تاع العرب، شواكر بلا ما نجبدوا اسماواتهم اللي يلعبوها شواكر في العرب، فلان ابو كادان وادادادان وقالنا، شفتوهم هذوك يشكموا لها باش يطراو معاه. هذا ما نقدر نقول لكم. وبخص بهم زيد كان يدير لهم تاع بن شنات، يولون في وجههم ويعايرهم ويطيح لهم. هادو كانوا كي تقول انت كلمة تخرى قدامهم ولا يقول لك لا عيب ويديروا هاك، السيد ولا يطيح لهم يقول لك لا احشم كمال احشم. صحيح السيد هكا كان يمسح بهم من الارض، السيد كان يقضبهم يدير لهم هكا، هم يقولوا له non كمال لا عيب. وانت واحد انسان كيما كان يتفرجوا عليا 2000 ولا نقول لهم، نقول لها قود عيب لا ما تكونش هكا. صحيح السيد حكمهم سيق بهم الارض. شواكر شواكر تاع العرب اللي كانوا طايحين شواكر في العرب كاع، شكون فلان تعرفوهم، مانيش نجبد اسمواتهم، تعرفوهم شكون شواكر هكاك اللي يلعبوها يلاه وبيض. هو كان يطيح لهم وكان يهود لهم في وجههم ويقول لهم يدير لهم تاع بالشنات وشاو، هما يعاودوا يرسلوا له ويقول له لا كمال ليش نزلت، ويقول هذه من طيح لهم يدير لا تقول هيك معايا. كاين واحد الناس حنا كنا نعطوهم احكام، كنا نقول لهم غير يقولوا، يقول لك لا انا ما ننفذش احكام، هو ردهم يرقصوا ورقصهم، كان يدير لهم ويرقصهم ويطيح لهم. كمال اقسم بالله الا انت زعيم وتحيا انت، قسما بالاله العلي العظيم الا انت زعيم وتحيا انت، بالك يوصلك هذا الفيديو، نقسم بالله الا انت vrai زعيم ونستعرب بك.